هو انا دايما كده اقابلك عند خالي قدوره؟ جرى ايه يا سي حسين؟ مش ناوي تيجي تقابل ابويا؟ اقابل ابوك ازاي وانا معيش فلوس، والبلد كلها معاش فلوس. عندك حق يا حسين، حكايه الذهب دي سيطرت على البلد كلها وبقت لعنه. والصيادين كلهم سابوا الصيد وبيدوروا على الذهب. طب وانا يا حسين هعمل ايه؟ انا بقى عندي 25 سنه، عايزين بقى نتلم في بيتنا يا ولد. هيحصل يا بنت، هيحصل. انا من بكره هنزل الصيد مع عم شلبي، هو الوحيد اللي هيعرف يحلها.